النهارده ان شاء الله هنعمل طاجن كرات بشوشه. كرات بشوشه، كرات ابو الشوشه ده يعني في ناس ما تعرفش تفرق بينه وبين البصل الاخضر، بس هنقول ازاي. ده البصل الاخضر، هو شبهه بالظبط، ده البصل الاخضر وده الكرات ابو شوشه. ده الكرات ابو شوشه ليه راس برضو زي البصل اهو، ليه راس برضو. تشوفوا الاتنين شبه بعض، اهم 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 الاتنين شبه بعض، ده البصل الاخضر وده الكرات ابو شوشه. هنمسك بقى الاول الكرات نخرطه. هتجيب الكرات وتمسكيه تغسليه كويس وتخرطيه. بعد ما هنخرط الكرات كده، بسم الله الرحمن الرحيم، هنحط حتة زبدة الكرات. بقى لازم هنحط له شوية بصل برضو، هنحط بصل وهنحط شوية صدور فراخ، أي حتة فرخة عندك أي حاجة حطيها. وممكن كمان بدل ما تعمليه بالصلصة البيضاء ممكن تعمليه بالصلصة الحمراء، يعني تحطي بدل اللبن طماطم، مش هيجراله أي حاجة، هيطلع برضو حلو لو حبة كده أو كده. هنحط بصل، الكرات ده جميل وفيه بقى، شوفي بقى لما تاكلي البصل وتاكلي كل حاجة حلوة فيه يفتح النفس. كله هيتشوح في بعضه. هنحط البصل والكرات كله مع بعض عشان الكرات يدبل، ومعاهم صدور الفراخ. يا نورهان الو، لما نحط معلقتين الدقيق ونحط زود اللبن تربط معانا الصلصه وتبقى حلوه. ست مديحه، ست مديحه، الو، اهلا وسهلا يا ست مديحه. الو، اهلا وسهلا يا ست مديحه، سامع حضرتك. الله يخليك، ازاي حضرتك؟ حطينا معلقتين الدقيق وتقلبي، وهننزل بقى باللبن اهو. في بقى من ليبيا واحده دايما ما بتسيبناش حبيبتنا، اسمها ليالي. يا ستي ليالي يعني انتي ما بتسيبناش، ده اهل ليبيا اخواتنا، بينا وبينكم فركه كعب. وندى احمد بقى بتقول لي يا غاليه انا صديقه قديمه من ايام الكشري، انتي بقى حبيبتنا والنهارده بهدلك الطاجن الحلو ده. طبعا زي ما شفتوا كده بيدوبك بياخد غلوه واحده، وبنبتدي نقلبه في قلب طاجن وندخله الفرن يكمل بقيه سواه. يدوبك وشه هيحمر ويتكتك كده ويبقى زي الفل ويلف ويبقى حلو. بصوا سمك بقى عشان بس الفرق، عشان نعرف الفرق ما بين البشاميل وما بين الصلصه البيضاء. الصلصه البيضاء تبقى خفيفه كده اهي، زي ما بتعملي الصلصه المقوطه اهي، خفيفه اهي، دي الصلصه البيضاء. وطبعا بنحط لها توم وكل حاجه بتتقلب لصلصه بيضة، غير البشاميل اللي بيبقى تخين وتقيل وبياخد زبده اكتر وبياخد حاجات اكتر من كده. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو ادي الطاجن اهو، طاجن الكرات ابو شوشه بالصلصه البيضه، يفتح النفس وريحته زي الفل. هندحرج دول بقى كده ومعانا البلاطه سخنه